صوت عاشقة يصير حجرا ويصير هواء. قصيدة للشاعر ماجد موجد. قل لي، أنا نقية يا حبيبي، على ضوء كلماتك أطبخ الدمع وأرميه أمام الأمل. ومن الأطفال حين يضحكون كثيرا أخاف كثيرا، وأخجل من ظلال طائراتهم الورقية حول بيتي لأني أراك فوقها. وكثيرا يذكرني خوفي بنجمة صغيرة حين كنت صغيرة، ما أن تتنفس وتطمئن حتى يأكلها القمر. نجمة أخرى رأيتها كان ضوءها أسود، وكانت تتسع ثم تصير كلها سماء في خوفي، ثم تسيل من الأعلى مع الأحمر والأصفر ورائحة الموت. وحين أصرخ أنا كنت أنت تضحك وتنام هنا، وهنا ليس من أحد قرب سرير سوى الخوف، ما ينام ويتدثر ويثرثر بحنان وبقوة. أعرف أنك سوف تنسى أيضا كيف سحبتك من السطر الأخير، وأتيت بك خجلا من كل زمن، ومن خطأ اللغة الذي كنت تبكي فيه. أتيت بك مثل خروف طيب، وقلت لك هذه غرفة العالم كلها لك، لكن ما من نغمة في الكمنجات التي على الجدار صارها قلبي. سوف تزحف مثل دودة غريبة من فوق بطني، وتدخل بين حجر وحديد، لا تراك عين ولا تصلك أصابع. برأسك الكبير المليء بسائل الخيانة المر سوف تركب سجادة الريح وتشرب فاكهة الهواء، وسوف تنظر إلى بيتي كمن ينظر إلى مستشفى الأمراض السامة. وسوف أبقى خائفة نقية أنا يا حبيبي، لكن لدي نسيان كثير يبحث عن ذكرى من هو. فلا تكن أنت سبب الروح التي تطير من شقة الخوف، لا تكن الشجرة التي تركتني عند نافذة القطار ومضت، لا تكن النهر الذي فعل ذلك أيضا، ولا الطائر الذي كان يحدق في لحم الماء. يا حبيبي نقية، أرى الفجوة التي تشبهك محجوزة في سحابة الغياب، فقلها، قل أحبك وارحل.